هذا دبت بها، انا دبت بها، انا دبت بها سي. الله يرحمك. تعال ضربني هيك يا ناس كلهم إلها. كمل انا بس ليش اقول اسم العيله بس تسليم محمود عمري يابا يابا لا والله اشتقت لك يا عمري. اشوف كم شهر؟ 8 شهور. 8 يا عمري يابا. لا يابا يا عمري. مين ابعد؟ بس نبي بحس. لا يابا امان يابا والله كان نفسي اشوفك ومحضر لك يا عمري. لا يا ربي لا يابا. سميها يا ربي لا. سميها يابا مسك والله ما في حل. لا يابا يابا نفسي اشوفك يابا. كنت احلم اشوفك يابا. يا عمري يابا يا قلبي. خليني انا جهاد قاسم. جهاد قاسم. اصبر عليك.